السلام عليكم حبابي حباباتي، جيتكم بوصفه تاع القوارط كما راكم تشوفوا. شوفوا الشيرات، هي الوصفة الحقيقية تجيب ال viande hachée. انا كي جينا جبنا زوج دجاجات محمرين بغيت ندير قوارط، فهمتوا؟ هي الوصفة الحقيقية ب viande hachée. المهم بغيت نعت لكم هاد القوارط، شوفوا كي دايرين، تشوفوا الله يجعل يكونوا ما همش حسو، يعني ما همش بالكوكس. شوفوا هادو هما، نتوما كي تروحوا تشرو قولوا عطينا القوارط. درتهم غسلتهم زوج خطرات من الماء ودرتهم في الكسكاس، درتهم قطروا لي مليح مليح مليح. من بعد قلبتهم هنا وخليتهم شربوا، فهمتوا؟ خليتهم شربوا. هاو مالي، شوفوا ما همش بالكوكس قلت لكم. شوفوا كي جو دايرين. هادو هما. رايحة ندير ندلكهم غير بشوية زيت ونديرهم التفويره الاولى كيما راهي التفويره الاولى، وراهي الزيت مسحته باش نعاود نوري لكم خاطر بانت لي ما بانش. هذا هو، راني رايحة ندير له شوية تاع زيت، ها راكم تشوفوا شوية، وندخل كاع ديك الزيت في القوارط وندير النص، ما نديرش قاعدة، ندير غير النص يتفور ومن بعد نزيد النص. هاني انا خلطتهم كاع، بسم الله. راكم تشوفوا ندير منا، راني مغبونه parce que support قلت لكم ودرتو الله يستر. ندير هاك هاك، نحط غير هاك من الفوق ونفور، نديرهم يفوروا، ندير غير النص ونخليه النص، جو نزيد شوية في الكسكاس. راني دايرة الماء يغلي الشيرات، هيا ندير حبات بيض يغلو لي تاني. هاي هذا هو، نروح ان شاء الله نديره يتفور كيما الطعام، يتفور الطعام. ها لي الشيرات، درت القدرة تاعي فيها الماء، قفلته يتفور، خليه تبغوا تغطوه تبغوا تخلوه هكا نتوما ما بغيتو، كيما تفوروا الطعام تاعكم. هذا هو. ها الشيرات التفويره الاولى، هذه التفويره الاولى راه حامية والله الا راه يغلي وراني مريسكيه، ما عليش صاي. شوفوا كي راه دوك ندير قد كاس ما نشمخه كيما مين نشمخو الطعام، ونشوف الا خصو ما نزيدو، ما خصوش ما نزيدوش. نخلط هكا، شوف صاي هذا هو، ما نزيدهش. oui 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 راه يغلي يغلي يغلي، c'est bon. خليه يشرب لي مليح ونعاود نلو التفويره الزوجة. شيرات هذه التفويره الثالثة راه حامي كما راكم تشوفوا. نجيب كاس ما. شيرات هذه التفويره الثالثة اللي رايحة نفورها، جبت كاس ما درت فيه الملح ونعاود نفرغ. donc انا القوارط تاعي راهم بزاف، ندير كاس ما وربع، ارجو كاس ما ونص احسن، كاس ما ونص هوالي بالملح. هذه الثالثة نخليه يشرب كما نقولوا، فورتو الاولى الزوجة ودروك نخليه يشرب ونزيد نفوره الثالثة. تشوفوا هيالي نزيده، شوفوا كي راه ثقيل، غادي كي يشرب يولي خفيف. حامي ما قري راه حامي بصح ما عليش، ندير يدي راه يغلي، ها راه يبان ثقيل، غادي كي يشرب ان شاء الله نوريه لكم. هذه هي شيرات، انا نعطيكم روتيناتي على طبيعتهم كما راكم تشوفوا، ما نزيد فيها ما ننقص، ما نحب حبه وما نكاريها كاريها. هذا هي، هادو هما روتيناتي الحمد لله. حوالي الشيرات هذه التفويره الثالثة، ودوك نزيد الرابعة، خليه مازال غير دوك درتو يفور، ومن بعديها نزيد له التفويره الرابعة. ايا وصاي هذا مازال كما راكم تشوفوا. درت انا النص خاطر علاه كي تفوروه يقطع لكم بزاف. انا وجدت الكيسان تاعي تاع الرايب، الرايب ولا البن تاع البقرة اللي شريتيه؟ رايب رايب، هايوا تاع البقرة. هذا الملح ما تضحكوش عليا، درتوه هنا. الولاد الدجاج. غنقيت هادو زوج ومازال لي هنا هادو ثلاثة، انا درت خمسة وانتوما دبروا ريسانكم، فهمتوا؟ دوك نكمل صويلحاتي ونرجع لكم ان شاء الله. المهم هذا هو راهي من عرفت وين داتو، عمراتو في قرعه. المهم معليش تجو تشوف هوالي سطو. هذا كيما راكم تشوفوا شريتو عمراتو هكا ليطرا. المهم هذا هو. هنا الشيرات قلت لكم درتو 3 خطرات، دقتو جاني مسوس، فهمتوني؟ نزيد له شوية تاع ملح، حوالي الملح نزيد له هنا شوية ملح باش يجيني داك هو خلطه. ندير له شوية ما وجدتش معايا وكاع، معليش. ندير له كاس ما كما راكم تشوفوا، كاس واحد اخر تاع ما وخليه يشرب. صاي هذه الرابعة، فوراه الرابعة التالية quatrième، هي quatrième وكاع وعليا. المهم خليه يشرب كما راكم تشوفوا. ايا ون شتو سيبور وداتو والله ما affaire، بصح معليش. قال لك الملح تاعي درتو هنا، عندي les boîtes كي من دو تنجبدهم. هذه هي، خليه يشرب. كي يشرب نعاود نفوره. قلت لكم رابعه من نكمل ندير له الدهان، ندير له انا عندي نبغي هذا ماني وكل وحده واش يدير. راه يدير 18000 شيرات يا ربي. اولي راه باقي لي من تاع الكاطو تاع العيد، هيا ندير منه ان شاء الله. نتوما ديروا اي ماركة عندكم. هذا هو. شيرات هادو راهم 4 تفويرات، وهذا وواحدة اخرى في الكسكاس راهم 3، فهمتوا؟ دوك صاي دوك هنايا درت كيما راكم تشوفوا الدهان. لا هاو ندير شوية هكا راكم تشوفوا. ودوك انا قاعدة الدهان ندخله في هاد القوارط، فهمتوا؟ راح كاع ندخله. على بالك حب حوست على السيبور تاعي وما لقيتوش، دروك شوية دوك ندخله ونرجع لكم. كان هذا هو الحشات تاعنا كما راكم تشوفوا، قوارط اللي درناهم ثاني مغرفه. قوارط هادو هما رابيت عليهم البيض، انا رابيت 2 حبات ولاد الدجاج، ودرت 3 حبات هنا باش نزيدو ناكلو منه. la sauce تاع الدجاج مغرفه، la sauce تاع الدجاج كما راكم تشوفوا. والدجاجه محمرة، حنا جبناها في الحق ما جبناش غير وحده، بصح صورت معكم غير وحده للامانة. هذه هي كما راكم تشوفوا. اللهم ادمها نعمه ولا تحرمها من الزوال. شوفوا هادو هما قواطي، شوفوا كي جاو. قلت لكم هما يجوا بال viande hachée، من بعد ديروا لهم فوقهم الدجاج، فهمتوا؟ كما راكم تشوفوا هادو هما ديروا لهم viande hachée من تحت وتزيدوا هكا البيض. هيا معليش انا من درت الدجاج محمر ما بغيتش ندير الاخر، نزيد لها viande hachée. خليت عنها اللي ندير viande hachée، راح نشارككم ان شاء الله معاكم تاني. وهذه la sauce قلت لكم تاع الدجاج راهي حميمه كما راكم تشوفوا، والرايب تاع البقرة. ان شاء الله اللهم ادمها نعمه ولا تحرمها من الزوال. شهيتكم في الجنة، ولكم مع السلامة، bye bye، تهلاو في روحكم. ما تنساوليش ال j'aime والاشتراك، بارطاجوا لحبابكم وحباباتكم ان شاء الله. نقول لكم مع السلامة، bye bye.